السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. سنه سعيده للجميع، الله يدخل علينا وعليكم بالصحه والسعاده والهنا ان شاء الله. غنشارك معكم اليوم واحد الفلوق ديال لي فاكونس ديالي مع وليداتي اللي دوزناهم هاد المره في اوندور. هاد واحد البلاد صغيور جا بين اسبانيا وفرنسا. زوين بزاف، فيه الثلج، فيه المناظر رائعه، وفيه المحلات رخاص بالنسبه لفرنسا وحتى المغرب. اثمنه جد مناسبه وكل شيء زوين فريمون. تنصح الناس اللي كيمشيو اون فاكونس لاسبانيا ولا لفرنسا يحاولوا يمشيو لهاد اوندور، راه غير بين فرنسا واسبانيا. صغير ولكن فيه بزاف ما يتشاف. انتم بقاو معايا تشوفوا الصور والفيديوهات. المهم انا حاولت ناخذ لكم، بغيت نصور كل شيء مي راكم عارفين ما يمكنليش مع لي زونفون وداكشي سي ان بو كومبليكي، مي حاولت كون ميم خديت لكم داكشي اللي قدرت نصورو ونبارطاجيه معكم.
دونك لافونتاج اللي لقينا حنا اننا خدينا في واحد الاوتيل ابارتمون اون فاس مع الستاسيون ستاسيون سكي. سي فري كو دابا مشدودين لي ستاسيون سكي انتردي دو سكي، ولكن لي زونفون وهذا كيلعبوا كومين في الثلج، كيديروا لا لوج في الثلج وكلشي. دونك حنا خدينا واحد ابارتمون اوتيل اون فاس فريمون الي مانيفيك ايكيبي، سخونه. هنا الصالون كنحلوه، كاين واحد لا تيراس على الثلج، و ميم طون كنشوفوا اون فاس معنا الستاسيون دو سكي، ولا شومبر اوسي حتى هي باش زوين، الداخل سخون وابخي ملي كنحلوا السرجم كاين الثلج، واحد المنظر رائع فريمون. سي مانيفيك. دونك فوالا ها نتوما حتى السرجم تاع لي شومبر كاين فيها 4 شومبر تنحلو كيبان لنا ستاسيون سيرفيس. سي فريمون مانيفيك. ولافونتاج الثاني اللي لقينا اننا مشينا لو جور دو نويل. الجور دو نويل كلشي ما كانش خاوي، ما كاين حتى شي حد، كلشي تيدوز نويل اون فامي، يعني حنا العرب اللي كاينين تما، وكاين قليل شي جوج ولا ثلاثه نتاع لي الناس اللي كاينين اون فاكونس. سينون لا بيست خاويه، يعني لي زونفون لعبوا في خاطرهم ترونكيل توت لا جورني. فرانشمون انا اول مره كنشوف هاد المناظر الرائعه ديال الثلج، سي بور سا بغيت نشاركهم معكم. كنشوف هاد التراكتور اللي كيحيد الثلج من الطريق وتيرميهم في الجناب، واحد فريمون داكشي مانيفيك مانيفيك افواغ. دونك هادو لي ماغازان اللي عندهم كلهم تقريبا مسمين ايبر باس ولا ايبر باشير، ولا المهم عندهم تو لي برودوي اليمونتير ولا لي جيل دوش وداكشي موان شير، كيبيعوا بالكرو ولا بالديتاي. نورمالمون جي با الدروا دو فيلمي، راني كنفيلمي هنا بالكاميرا كاشي، مي كوميم جي ريوسي ا فو مونطري. بحال دابا لو بور هنايا دايرين له الكيلو ب 6 يورو، يعني كيلو ب 6 يورو في فرنسا راه غالي، وحتى في المغرب تنظن غالي كيلو ماشي ب 1200 درهم. مي كاين انواع وانواع، حتى الفرماج ناقص بزاف الثمن. هنا لي دوزيت نتاع الكافيه كيبيعوا ب 100 بياسه الفوق، يعني كيبيعوا خنشه كبيره فيها 100 بياسه. حتى لي كافتيغ ناقصين في الثمن بارابور فرنسا ولا في انترنت ولا ناقصين في الثمن. دونك يعني كاين ما يدار، كاين هاد المسائل هادو ناقصين، كاين لي ليكيد لي ليكيد ليسيف تا هما ناقصين في لو بري. خلاص لي بونبون لي شوكولا هذاك الشيء كامل كاين بزاف ما يتشاف. يعني الناس اللي كيبغيو يمشيو اون فاكونس لاسباني ولا راه سي اكوتي سي با لوان، زعما يفون ميو يمشيو يضربوا دوره تما. هنا لو سكر هاد لا مارك كريستال ايلي شير فريمون، وهنا دايرين 5 كيلو ب 3 يورو 3 يورو 80، يعني ما غاليش بزاف بارابور اون فرانس ولا في المغرب. دونك فوالا انا غادي نحاول نوريكم، نخليكم مع الفيديو والصور وتشوفوا بزاف د العناصر الاخرين ناقصين في الثمن.
وهنا الزيت عندهم زيت بلديه رخيصه بزاف. هانتوما عندهم باغ اكزومبل لي فيرج اللي كتكال بالخبز كتباع ليطرو ب 3 اورو، و5 كيلو كتباع ب 4 اورو حتى ل 3 اورو 80. يعني رخيصه بزاف ماشي غاليه الزيت، وزوينه عندهم الزيت نتاع اسبانيا عندهم. فوالا لي زوطخ بونبون لي غاتو وداكشي ما كاين ابارتيغ 1 اورو 1 اورو 1 اورو. كاين بعدا لو شوا وكاين كلشي. وهنا لي بارفيمري كاملين اللي عندهم هنا ناقصين بزاف لي بري لي فري بارفان، ودايرين لي بروموسيون في لي كوفري وناقصين بزاف على فرنسا. يعني كوفري اللي كيدير ب 70 ولا 75 اورو في فرنسا تيدير هنايا 60 اورو 60 اورو. ناقصين بزاف، يعني ناقصين من 20 حتى ل 40% في لي كوفري. وبالنسبه لي ريستوراسيون عندهم هنا لي ريستوراسيون ا فولونتي كاينين بزاف ودي بري ريزونابل، يعني ابارتيغ دو 11 اورو بار بيرسون. هذا نوريكم، هذا اللي مشيت له انا ولادي، زوين فريمون زوين، كاين بوكو دو شوا و سي با شير. وكاينين وحدين اخرين حتى هما مشينا لهم، سي فري كو يافي با بوكو دو شوا، كيبداو حتى هما ب 11 اورو 12 اورو 13 اورو على حسب البلاصه وعلى حسب شنو بغينا. فوالا دونك الا بغيتو تمشيو راه كاينين لي ريستوراسيون، وكاين حتى واحد حلال كاين تما كاينه تيبيعوا بحال مشكل ماكدو، تيبيعوا لي تاكوس لي كباب لي فريت تو سكيفو وحلال. فوالا دونك كانت هي هذه لا فيديو ديالي اللي وريت لكم. C'est vraiment, c'était magnifique, ça s'est passé vite, une semaine vite fait, ولكن الحمد لله on a bien profité avec mes enfants. ودابا غادي نرجعوا في حالتنا فريمون داز داكشي رابيد، سيتي مانيفيك اون بيان بروفيتي الحمد لله. ودابا غادي نمشيو وانا غادي نوريكم هنايا اون فيت لا فرونتيير بين فرنسا واندور ماشي بعيده، اي في لا سورتي دو لا فيل كاينه لا فرونتيير. كيكونوا لي جوندارم مره مي سيت فوا تيكونوا بزاف في راس العام فهاد المناسبه هذه، لحقاش بزاف ديال لي جون كيجيو يشريو الدخان ويشريو حوايج اخرين اللي كيكونوا ناقصين في الثمن، دونك تيحبسوهم، ولي فامي خلاص راه ما تيهضروش معاهم. انا غادي نوريكم هادشي في الطريق ونخليكم مع التصاور. تنتمنى الفيديو ديال هذا النهار هذا يعجبكم، وحاولوا بالنسبه للناس اللي كيجيو اون فاكونس لاسبان كما قلت لكم حاولوا تزوروا اندور، راه مزيان. والناس في فرنسا كذلك دي فوا ما تنعرفوا فين نمشيو، شي حاجه غير قريبه لجهتنا. انا كنهضر على الناس اللي تيسكنوا في لو سود، راه اندور زوين وقريب ما بعيدش بزاف. وتنتمنى تعجبكم هاد المناظر اللي وريت لكم، وكما العاده اللي عجبتكم ما تنساوش ديروا جيم.